مرحبا بكم في قناة أم السلام أمين. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي، قناة أم أمين لتعليم الراندة. اليوم إن شاء الله غنشوف هذا الدرس ديال جوج كيجي زوين. وقبل ما ندير هذا الدرس ديال جوج غندير بناية الغرز. الخيط برمتو على 3 شعرات، غندور الخيط على المخدة الضربة الأولى، وكنشد غير من الخيط ما كنشدش من الثوب. ضروري هاد الحبكة هادي، علاش؟ باش كنتشد ليا لافاز ديال الضرس. ما كنقربش الضربات بزاف، كنحاول نبعد الضربة. صراحة الدرس كيجي زوين. صافي غنبدا دابا الدرس ديال جوج، من بعد عاد نرجع نكمل الحبكة. ضرب الضربة الأولى والثانية، غندور جوج دورات على الإبرة. صافي نفس الخدمة غنديرها هنا. ضرب الضربة الأولى وغنلوي جوج لويات على الإبرة، غنجبد الفوق ديما الإبرة، الخيط كنجبدو الفوق. كنتمنى يعجبكم الدرس والطريقة ديال الخدمة، راني كنهضر معكم غير بشوية. يمكن لكم ديروا الخيط الحرير على جوج شعرات، على 3 او على 4. غير على 4 ما كيجيش زوين صراحة. انا ما كتعجبنيش الخدمة على 4، ما كتعجبنيش صراحة، ما كنديرهاش، عمرني ما درتها، حيت كتجي غليظة وما كتجيش زوينة، ما كتجيش مهتم في العين، كتجي بحال الخدمة السواقيه. على 3 كتجي زوينة. صافي كنفوت الضربة الاولى وكنضرب في الثانية، كنبدا الخدمة ديالي عادي. هاد الدرس ما كياخذش بزاف ديال الوقت، تقدري تخدمي جلابه او قفطان في النهار او جوج الايام، كاع الا كثرتو جوج الايام. الا لاحظتوا البنات دابا راه ما كنشدش في الثوب، صافي كنشد غير في الحبكة اللي صايبت من قبل. يعني هاد الحبكة هادي كتشد ليا لافاز ديال الخدمة. شوفوا باللي كنلوي الخيط على الابره كنهز الفوق. الضربة الثانية عاد كنميل جهة اليمين شوية باش كتجي الخدمة مقاده. ما عرفتش الصوت واش واضح ولا لا، ضربني البرد. واللي بغات تخدم هاد الخدمة هادي راه ضروري في جلابه او قفطان كتكون فيه الخدمة حتى هي غير صغيرة، بحال الجلابه كتخدم من فوق لتحت ب4 دقات او 5 دقات، اللوايه ولا القرميطه ولا 3 د العيون كتجي زوينة. هي صراحة هاد الدرس ديال 2 راه كيجي زوين. صافي كتخدموا عادي حتى كتكملوا قفطان ولا جلابه ديالكم، والدرس كيجي ساهل، تقدر تخدمو مبتدئة، تقدر تخدمو المعلمة، ما كيطلبش بزاف ديال الوقت ولا الجهد. والإبرة تكون رقم 7، ما تخدموش بالإبرة رقم 3. بزاف ديال البنات كيسولوني اشنو الابره باش كتخدمي. انا ديما كنخدم راندا من دون العقيق، راه كنخدم برقم 7. الا كانت راندا بالعقيق راه كنخدم برقم 5. هنا سالا ليا الخيط، غنبدل الخيط. انا حيت كنسجل الفيديو ما تقدروا تخدموا الحبكة بوحدها حتى تكملوا الحبكة هي الاولى عاد تبداو الدرس ديال 2. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني، ممكن تخدموا الدرس ديال 1، ولكن ضروري من هاد الحبكة هادي. هذا هو la base ديال الدرس. هي الأماء البنات الصراحة هاد الكحل صعيب شوية بزاف، صعيب حتى العين. ما كيعجبنيش في الخدمة حيت صعيب، كيأثر على العين. تقدري تخدميه من 8 حتى 4 صافي تحبسي، ما يمكنش غير تخدمي في الليل. وكنتمنى يعجبكم الفيديو. مرحبا بالناس جداد، وشكرا لكم البنات، كنشكركم بزاف على الحضور. هانتوما شوفوا كيفاش جا، كيجي زوين. وكان فيني انا مرة واحدة، ما كنرجعش باش نفيني.